السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. سوموار کے دن یہ دعائیں لازمی پڑھیں. میرے پیارے دوستو، آج میں آپ کو ایسی دعائیں بتانے جا رہا ہوں، جو بھی ان دعاؤں کو پڑھے گا اللہ کا وعدہ ہے کہ نسلوں میں کوئی غریب نہ ہوگا، گھر میں دولت کی برسات ہوگی اور بڑی سی بڑی بیماریاں ختم ہوگی. وہ دعائیں اس طرح ہیں: يا واحد يا أحد يا واجد يا جواد، ارفعنا منك بنفحة خير إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت، ويشفي صدور قوم مؤمنين، وشفاء لما في الصدور، يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين، وإذا مرضت فهو يشفين. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء، الله حفيظ لطيف قديم أزلي حي القيوم، حي القيوم لا ينام. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام وسيء الأسقام، يا أول الأولين ويا آخر الآخرين، ويا ذا القوة المتين، ويا راحم المساكين، ويا أرحم الراحمين. سبحان الله ملء الميزان، ومبلغ العلم، ومنتهى الرضا، وزنة العرش. بسم الله الرحمن الرحيم. ذي قوة عند ذي العرش متين، مطاع ثم أمين، وما صاحبكم بمجنون، ولقد رآه بالأفق المبين، وما هو على الغيب بضنين، وما هو بقول الشيطان الرجيم، فأين تذهبون؟ إن هو إلا ذكر للعالمين، لمن شاء منكم أن يستقيم، وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي، وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. اللهم إني أعوذ بك من القسوة والغفلة والعيلة والذلة والمسكنة، وأعوذ بك من الفقر والكفر والفسوق والشقاق والصمعة والرياء، وأعوذ بك من الصمم والبكم والبرص والجنون والجذام وسيء الأسقام. يا مالك يا قدوس يا سلام، أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا ذا الجلال والإكرام، يا عزيز يا جبار يا متكبر، لا إله إلا الله محمد رسول الله، إن الله على كل شيء قدير. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم، لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم. يا رحيم يا رحمن،
يا جار المستجيرين، يا ولي المؤمنين، يا صاحب كل غريب. لا إله إلا الله هو الرزاق يا الله، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، اللهم اغفر لي وارحمني. سبحان الغني العظيم، هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، سلام على عباده الذين اصطفى، سلام قولا من رب رحيم، سلام على نوح في العالمين، سلام على إبراهيم، سلام على موسى وهارون، سلام على إلياسين، سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين، سلام هي حتى مطلع الفجر. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء، من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا، وآية منك، وارزقنا وأنت خير الرازقين. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله، ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الأول والآخر والظاهر والباطن، بيده الخير، يحيي ويميت، وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله عدد رضا، لا إله إلا الله زينة عرشه، لا إله إلا الله عدد خلقي، لا إله إلا الله ملء سماواتي، لا إله إلا الله ملء أرضي، لا إله إلا الله ملء ما بينهما، لا إله إلا الله مثل ذلك معه، والله أكبر مثل ذلك معه، والحمد لله مثل ذلك معه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم،
إنا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم ارزقنا من فضلك ولا تحرمنا رزقك، وبارك لنا فيما رزقتنا، واجعل غناءنا في أنفسنا، واجعل رغبتنا فيما عندك. اللهم إني ضعيف فقوني، وإني ذليل فأعزني، وإني فقير فاغنني. اللهم إني أسألك غنائي وغنى مولاي. اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة وذلة، وأعوذ بك أن أظلم أو أظلم. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، أستغفر الله. اللهم إني أعوذ بك من الذنوب تمنع إجابتك. اللهم إني أعوذ بك من الذنوب التي تمنع رزقك. اللهم إني أعوذ بك من الذنوب التي تحل النقم. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك، وصيئ لنا أبواب رزقك. توكلت على الحي الذي لا يموت، والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا، ولم يكن له شريك في الملك، ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك، ورسولك، وعلى المؤمنين والمؤمنات، والمسلمين والمسلمات. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك، وأغنني بفضلك عما وصفات. اللهم مالك الملك، تؤتي الملك من تشاء، وتنزع الملك ممن تشاء، وتعز من تشاء، وتذل من تشاء، بيدك الخير، إنك على كل شيء قدير. رحمن الدنيا والآخرة، تعطيهما من تشاء، وتمنع منهما من تشاء. ارحمني رحمة تغنيني بها عن رحمة من سواك. سبحان الله وبحمده، لا حول ولا قوة إلا بالله، ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن. أعلم أن الله على كل شيء قدير، وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. اللهم إني أعوذ بك من الغم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من الجبن والبخل، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات، رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. حسبنا الله ونعم الوكيل، على الله توكلنا. اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني، وأنت تطعمني وأنت تسقيني، وأنت تميتني وأنت تحييني. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، عليك توكلت، وأنت رب العرش العظيم، ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعلم أن الله على كل شيء قدير، وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي، ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم.
اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من الجبن والبخل، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حنان يا منان يا حل المشكلات، ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله، يا الله يا الله، يا فتاح يا خالق يا قابض يا مالك يا باسط، يا رزاق يا عليم يا عليم يا حليم، يا كريم يا خالق يا بارئ يا مصور. ربي إني لما أرسلت إلي من خير فقير. سبحان الله وبحمده، يا غني يا مغني يا فتاح يا رزاق يا عليم يا حكيم، يا قيوم يا رحمن. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش، إيلافهم رحلة الشتاء والصيف، فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به، فإنما حسابه عند ربه، إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وعنت الوجوه للحي القيوم، يا أول الأولين ويا آخر الآخرين، ويا ذا القوة المتين، ويا راحم المساكين، ويا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا أرحم الراحمين، يا حي يا قيوم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك، وعلى المؤمنين والمؤمنات، والمسلمين والمسلمات. اللهم إني أدعوك الله، وأدعوك الرحمن، وأدعوك البر والرحيم، وأدعوك بأسمائك الحسنى كلها ما علمت منها وما لم أعلم، أن تغفر لي وترحمني. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، المصور له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. يا غني يا مغني يا فتاح يا رزاق، يا عليم يا حكيم يا قيوم يا رحمن، يا رحيم يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا حنان يا منان. نفحني منك بنفحة خير وتغنيني بها عمن سواك. إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح، إنا فتحنا لك فتحا مبينا.
نصر من الله وفتح قريب. اللهم بسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك. اللهم إني ضعيف فقوني، وإني ذليل فأعزني، وإني فقير فاغنني. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، أستغفر الله. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وأرضنا وارض عنا. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه، وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن. ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا، فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به، وذلك هو الفوز العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت، والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا، ولم يكن له شريك في الملك، ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك، ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم لك الحمد كما أنت أهله، فصل وسلم وسلم على سيدنا محمد كما أنت أهله، وافعل بنا ما أنت أهله، فإنك أهل التقوى وأهل المغفرة. الحمد لله رب العالمين. اللهم إني أعوذ بك من الكسل والهرم وسوء الكبر وفتنة الدنيا وعذاب القبر. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، لا شريك له، لا إله إلا هو، وإليه النشور. اللهم فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، رب كل شيء ومليك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أعوذ بك من شر نفسي وشر الشيطان وشركي، وأن نقترف على أنفسنا سوءا أو نجره إلى مسلم. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. يا غني يا مغني يا فتاح يا رزاق، يا عليم يا حكيم يا قيوم يا رحمن يا رحيم، يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا حنان يا منان. الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته، والحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته، والحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه، والحمد لله الذي استسلم كل شيء لقدرته. بسم الله على ديني ونفسي وولدي وأغني ومالي. الله لطيف بعباده، يرزق من يشاء
وهو القوي العزيز. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. لا إله إلا الله الملك الحق المبين، محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني. اللهم يا ودود يا ذا العرش المجيد، يا مبدئ يا معيد، يا فعال لما تريد، يا ذا العزة التي لا ترام والملك الذي لا يضام، يا من على نوره أركان عرشه، يا مغيث أغثني يا مغيث أغثني يا مغيث أغثني، إنك على كل شيء قدير. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله الحليم الكريم. لا إله إلا الله العلي العظيم. تبارك الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم ورب الأرضين وما بينهما، والحمد لله رب العالمين. عز جارك وجل ثناؤك ولا إله غيرك. اجعلني في جوارك من شر كل ذي شر ومن شر الشيطان الرجيم. إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا وكفى بالله حسيبا وكفى بالله وكيلا وكفى بربك هاديا ونصيرا وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. وكفى الله المؤمنين القتال، وكان الله قويا عزيزا. لا إله إلا الله الكريم العظيم. سبحانه تبارك الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين.
اللهم إني أسألك خير هذا اليوم فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه، وأعوذ بك من شر ما فيه ومن شر ما بعده. اللهم اجعل أول هذا النهار صلاحا وأوسطه فلاحا وآخره نجاجا. أسألك خير الدنيا والآخرة يا أرحم الراحمين. اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة والشهادة رب كل شيء ومليك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أعوذ بك من شر نفسي وشر الشيطان وشركي، وأن نقترف على أنفسنا سوءا أو نجره إلى مسلم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت، وهو حي لا يموت، وهو على كل شيء قدير. سبحان الله وبحمده لا قوة إلا بالله، ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن، أعلم أن الله على كل شيء قدير، وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار، العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني، وأنت تطعمني وأنت تسقيني، وأنت تميتني وأنت تحييني. لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. أستغفر الله ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت، وهو رب العرش العظيم. سلام قولا من رب رحيم. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. توكلت على الحي الذي لا يموت، والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة، يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن،
ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. أشهد أن الله على كل شيء قدير. بسم الله على نفسي ومالي وديني. اللهم رضني بقضائك وبارك لي فيما قدر لي حتى لا أحب تعديل ما أقرت ولا تأخير ما عجلت. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره. قد جعل الله لكل شيء قدرا. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعلم أن الله على كل شيء قدير، وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أو تأخذ بناصيتها. إن ربي على صراط مستقيم. سبحان الله عدد ما خلق، سبحان الله ملء ما خلق، سبحان الله عدد ما في الأرض والسماء، سبحان الله ملء ما في الأرض والسماء، سبحان الله عدد ما أحصى كتابه، سبحان الله ملء ما أحصى كتابه، سبحان الله عدد كل شيء، سبحان الله ملء كل شيء. الحمد لله عدد ما خلق، الحمد لله ملء ما خلق، والحمد لله عدد ما في الأرض والسماء، والحمد لله ملء ما في الأرض والسماء، والحمد لله عدد ما أحصى كتابه، والحمد لله ملء ما أحصى كتابه، والحمد لله عدد كل شيء، والحمد لله ملء كل شيء. أعوذ بوجه الله الكريم وبكلمات الله التامات اللاتي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها والشر ما ذرأ في الأرض والشر ما يخرج منها ومن فتن الليل والنهار ومن قوارق الليل والنهار إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. وكفى بالله وليا، وكفى بالله نصيرا، وكفى بالله حسيبا، وكفى بالله وكيلا، وكفى بربك هاديا ونصيرا، وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. وكفى الله المؤمنين القتال، وكان الله قويا عزيزا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة. توفني مسلما والحقني بالصالحين. بسم الله والحمد لله، محمد رسول الله، لا قوة إلا بالله. بسم الله على أهلي ومالي، بسم الله على كل شيء أعطانيه ربي، بسم الله خير الأسماء، بسم الله رب الأرض والسماء، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه داء. بسم الله افتتحت وعلى الله توكلت، لا قوة إلا بالله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله الحليم الكريم.
لا إله إلا الله العلي العظيم. تبارك الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم ورب الأرضين وما بينهما، والحمد لله رب العالمين. عز جارك وجل ثناؤك ولا إله غيره. اجعلني في جوارك من شر كل ذي شر ومن شر الشيطان الرجيم. إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم يا ودود يا ذا العرش المجيد، يا مبدئ يا معيد، يا فعال لما تريد، يا ذا العزة التي لا ترام والملك الذي لا يضام، يا من على نوره يرتان عرشه، يا مغيث أغثني، يا مغيث أغثني، يا مغيث أغثني، إنك على كل شيء قدير. يا أول الأولين ويا آخر الآخرين، ويا ذا القوة المتين، ويا راحم المساكين، ويا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا أرحم الراحمين، يا حي يا قيوم. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم إني ضعيف فقو في رضاك ضعفي، وخذ إلى الخير بناصيتي، واجعل الإسلام منتهى رضاك. اللهم إني ضعيف فقوني، وإني ذليل فأعزني، وإني فقير فأغنني، يا أرحم الراحمين. الحمد لله على سابغ نعم الله، وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يردك بخير فلا راد لفضله، يصيب به من يشاء من عباده، وهو الغفور الرحيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا إله إلا الله محمد رسول الله، يا حنان يا منان يا حل المشكلات. رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير، يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب، يا الله يا الله يا الله يا فتاح يا خالق يا قابض يا مالك، يا مالك يا باسط يا رزاق يا عليم، يا عليم يا حليم يا كريم يا خالق يا بارئ يا مصور. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. رب إني لما أرسلت إلي من خير فقير. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله الحليم الكريم. لا إله إلا الله العلي العظيم. تبارك الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم ورب الأرضين وما بينهما، والحمد لله رب العالمين. عز جارك وجل ثناؤك ولا إله غيرك. بسم الكافي، بسم الله المعافي، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض، في الأرض ولا في السماء، وهو السميع العليم.
بسم الله على نفسي وديني، بسم الله على أهلي ومالي. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. يا بديع العجائب بالخير يا بديع، سبحان الله عدد ما خلق في السماء، سبحان الله عدد ما خلق في الأرض، سبحان الله عدد ما بين ذلك، سبحان الله عدد ما هو خالق. والله أكبر مثل ذلك والحمد لله، مثل ذلك لا إله إلا الله مثل ذلك، ولا حول ولا قوة إلا بالله مثل ذلك. الحمد لله الذي توضع كل شيء لعظمته، والحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته، والحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه، والحمد لله الذي استسلم كل شيء لقدرته. بسم الله على ديني ونفسي وولدي وعهدي ومالي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد في الأولين والآخرين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش، إيلافهم رحلة الشتاء والطيف، فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. الله الله ربي لا أشرك به شيئا، يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آله وسلم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله العظيم وبحمده، لا حول ولا قوة إلا بالله. ويشفي صدور قوم مؤمنين، وشفاء لما في الصدور، يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين، وإذا مرضت فهو يشفين. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق، وما أدراك ما الطارق. النجم الثاقب، إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مما خلق، خلق من ماء دافق، يخرج من بين الصلب والترائب. إنه على وجهه لقادر، يوم تبلى السرائر، فما له من قوة ولا ناصر. سبحان الله العظيم وبحمده،
اللهم إني أسألك مما عندك وأفض علي من فضلك وانشر علي من رحمتك وانزل علي من بركاتك. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله ما شاء الله. لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله. لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله. ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله. لا حول ولا قوة إلا بالله. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين. رب موسى وهارون. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. أستغفر الله. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات وعلى المسلمين والمسلمات. اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وآخرنا ولا تؤثر علينا وأرضنا وارض عنا. توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم لك الحمد كما أنت أغلو فصل وسلم على سيدنا محمد كما أنت أغلو وافعل بنا ما أنت أغلو فإنك أغلو التقوى وأغلو المغفرة يا غني يا مغني يا فتاح يا رزاق يا عليم يا حكيم يا قيوم يا رحمن يا رحيم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حنان يا منان اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا ودود يا ذا العرش المجيد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين.